بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفوا واحد الفيديو فون. يعني وهنا عندنا الفيديو فون، عندنا هنايا ترانسفورماتور محول، وعندنا هنا لاباراي ديال الفيديو فون كما في الشيما هنايا. بلاطون يعني هو هذا، هو هذا المحول ترانسفورماتور هو هذا، وعندنا هنايا سميتها الفيديو فون. هنايا هذا اللي هو هاد سي سيرور دو، يعني راه هنا لاكاش، هاي غيمشي الخيط ديالها غيمشي للسيرور دو، والخيط الاخر غيمشي للسي سيرور، يعني هي الساقطة واحد. هنا اب دو اب واحد، اب دو اب ان، يعني اباراي دو اباراي ان، يعني هنا هذه الساقطة. يعني كيقول لك حل اللي هي هذه، هاي باتش بحال باتش بوطون. ها هي هنايا ال ديال هادي في غتمشي الخيط الاول، غيمشي ال ديالاش ديال هذا بلاطون، و ال ديال هذا غتمشي ال ديال هاد بلاطون. هنايا ترانسفورماتور هو هذا، ندخل ليه 220 فولت فاز بي اش، ومن بي 2 غندير واحد لاشانت مع بي 3، وهنايا بي 4 يعني النوتر. متنساوش هاد لاشانت هادي ديال الترانسفورماتور. الموه غيمشي مع ايام ديال هاد بلاطون، والبليس غيمشي مع ايام هنايا المكتبة ديال هادي، يعني مفهومة. مفهوم دابا هاد الفيديو فون. قلنا عندنا هاد البلاطون جوج خيوطة ديالو غيمشيو ال الاولى و ال الثانية فين غتمشي، ديال الخيوطة ديال هادو غيمشيو لهنا لهادي، وايام ديال هاد البلاطون فين غتمشي الترانسفورماتور، ايام غتمشي للمواه ديال 12 فولت، و ايام الاخرى غتمشي البليس ديال 12 فولت. ومن هنا في الترانسفورماتور غتجي لاليمونطاسيون، هاد غتجي في بي 4 هو في النوتر، و بي 1 هو الفاز، و بي 2 و بي 3 كاين واحد لاشانت، واحد لاشانت ضرورية خاصك ديرها. وهادي لاكاش، هاهي سيرير 1 و سيرير 2 لاكاش الساقطة، وهادي اباري 1 اباري 2، يعني كتكون هنا في سميتها في الداخل ديال هاد سميتها، كتكون في هاد الكاميرا هادي، شتيها؟ الا وقفتي مثلا هنا غتبان لهنايا، غيقولك حل الساقطة غتحلها. Voici un schéma de vidéophone. Ici on a Platon, ça veut dire ce Platon, ici voilà le Platon et voilà son schéma. Ici le transformateur, entrée 220 volts, sortie 12 volts. Voilà le schéma de transformation. Et ici voilà le vidéophone caméra. Voilà la serrure, ça veut dire la serrure. Ici on a L de Platon, ça veut dire celui-là va sur L de ce vidéophone, et le deuxième L va sur le deuxième L des Platon sur le vidéophone. Ici transformateur va rentrer 220 volts, on n'oublie jamais la chaîne ici PE avec P3, et le phase P1 de 220 volts et P4 c'est le neutre. Le transformateur 12 volts, le moins va sur IAM des Platon, ça veut dire celui-là, et le deuxième plus va sur IAM des Platon. Ici on a la serrure CE1, ça veut dire la serrure, le fil va sur la serrure et le deuxième fil va sur la serrure. Ici on a appareil de appareil A, ça veut dire ici se trouve
se trouve, ces deux fils vont sur ce bouton d'attache. دونك هذا هو كيفاش كنديرو فيديو فون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالعلم والتوفيق. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis. Et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي. بعيد زيادة بس قرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.